السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد، يا رب تكونوا في أفضل حال. في فيديو اليوم بنتكلم عن السويبس والريفيلز في برنامج الريفت المعماري. السويب هي مادة نضيفها للحائط، أما الريفيل هي ماتيريال تنحت من الحائط. السويبس والريفيلز بيستخدموا سبيشال فاميلي تسمى بالبروفايل، والبروفايل ببساطة هو شكل ثنائي الأبعاد يحدد شكل المادة إما اللي نضيفها أو ننحتها من الحائط. نقدر نضيف السويبس والريفيلز للحوائط في ريفت بطريقتين، إما عن طريق إضافتها للنوع الحائط نفسه وبكذا بتنضاف على كل الحوائط من نفس هذا النوع، والطريقة الثانية إننا بنضيفها على كل حائط على حدة، وبنشوف الطريقتين خلال الدرس. قبل لا نبدأ الفيديو بطلب منك لو عجبك الفيديو واستفدت منه ولو بالشيء القليل بقدر دعمك للقناة بالضغط على زر اللايك، لأنه بيساعد كثير في اليوتيوب الجوريثم وبيظهر هذا الفيديو لجمهور أكبر. أما الآن بننتقل للريفت ونبدأ الفيديو. نبدأ بالطريقة الأولى. الطريقة الأولى زي ما قلنا إنه إحنا بنضيفها على نفس نوع الحائط، فاللي بنسويه إنه بندخل على نفس النوع، نحدد على الوول وندخل على edit type، وبعدها نروح للستركتشر نضغط على edit. من هنا ننزل علشان نضيف سويب أو ريفيل. بنشوف للأسف إن كل الاختيارات هذه عندنا مسكرة، لكن في هند مكتوب modify vertical structure section preview only. فاللي بنسويه بنفتح البريفيو وبعدها نغير من هنا من الفلور بلان للسكشن. بعدها لو نبغى نقلل هذا السامبل هايت للوول نغير من هنا، مثلا بدل 6 نخليه 3 أو أقل، بحيث إننا نشوف السويب أو الريفيل بشكل أفضل. بعدها نسوي زوم، أما نضغط من هنا نفس 3D أو نحدد على نفس السكرين ونضغط زوم تو فت أو نختار زوم تو فت. بعدها نبدأ نضيف السويب، نضغط على سويبس، ومن هنا بتكون عندنا هذه القائمة وفيها كل هذه الإعدادات لكنها بسيطة. إما إن نضغط على لود بروفايل أو نضغط على آد ونشوف البروفايلز اللي موجودة في مجموعة من البروفايل، وزي ما قلنا البروفايل هو 2D سكشن هذا السويب أو الريفيل. نختار واحدة منهم، مثلا نختار هذا النوع. من هنا بعدها الماتيريال كلها إعدادات بسيطة، نختار مثلا أي نوع من أنواع الماتيريال اللي نبغاه، نختار use and render appearance ونبغى نضغط على OK. من هنا لو ما طلع لنا أي شيء على السكرين اللي نبغى نسويه نضغط على apply، فتبدأ تظهر معنا النتائج ونشوف احنا بنشتغل على ايش. بعدها من هنا الديستنس هذا بيتحرك بشكل vertical على الحائط، ممكن نحطه مثلا متر، نضغط على apply أقل أو أكثر يعني زي ما نبغى. ممكن نخليه 1.95 مثلا بهذا الشكل، نضغط على أبلاي. من هنا احنا نختار هل هو من البيس أو التوب. لو كان عندك الجدول ضيق وبالنسبة لك ما انت قادر تقرأ، ممكن تحرك زي كذا وتفتح عندك المكان، يعني كل مكان أسهل بالقراءة. وبعدها بيبان عندنا هذا سلايدر ونتحرك بهذا الشكل لو كان أريح لك، لأنه لما نجي نكبر السكرين ما نقدر نكبرها، فممكن نسوي كذا. بعدها طبعا نختار الاورينتيشن، بعدها السايت هل نبغاها تكون في الاكستيرير او الانتيرير. بعدها نسويها اوفست عن الحائط، لو سويناها بالموجب بتكون ابعد عن الحائط، يعني مثل لو حطينا 0.1 ضغطنا على ابلاي بتكون ابعد. طبعا لازم نحطها بالسالب لو نبغاها شوي داخله على جوا. فمثلا الثكنس حقت هذا الجدار ممكن نخليها شيء اقل من كذا ونضغط على أبلاي نشوف كيف شكلها، فصارت داخل هذا الحائط. وممكن لو نبغى مثلا هذه الإعدادات فور ناو، لكن لو نبغى نسوي لود لأي شكل بروفايل ثاني نضغط على لود بروفايل، ومن هنا نروح لبروفايلز من هنا ونختار على الوول، وهذه الأشكال اللي موجودة في ريفت. لكن طبعا نقدر نبني احنا البروفايل الخاص فينا وراح نشوف كيف في نهاية الدرس. نضغط على كانسل، نخلي نفس النوع اللي احنا اخترناه، بعدها نضغط على اوكي ونضغط على اوكي نشوف شكله، نضغط على اوكي. الآن انضاف عندي بكل الحائط، لكن صار شكله غريب من عند النوافذ انه مقصوص بهذا الشكل. نقدر نعدلها بطريقة بسيطة، انه نختارها نضغط على edit type، نروح للسويب نضغط على edit، ومن هنا طبعا من هنا نقدر دائما ندخل ونعدل عليها زي ما نبغى. نقدر نسوي ديليت، نقدر نسوي دوبليكيت، انه نحدد عليها كذا فنقدر نسوي ديليت او دوبليكيت. نختار هذا الاختيار فيقدر يقص، يعني لما يجي اي مثلا ويندو او دور يقص من عنده. نضغط على اوكي، نضغط على اوكي، نضغط على اوكي.
فصار عندنا بهذا الشكل. طبعا هذه الطريقة بيكون كل الحائط اللي من نفس النوع بيكون يتنفذ عليه أو يرسم عليه هذا السويب. لو في حائط ما نبغاه يكون كذا أو مجموعة من الحوائط، اللي علينا نسويه إنه نسوي دوبليكيت لهذا الوول ونحذف السويب. فاللي نبغاه مثلا لو عندنا هذا الحائط ما نبغاه ينضاف عليه، نحدد عليه بهذا الشكل، بعدها ندخل على edit type نسوي دوبليكيت لنفس النوع، مثلا نسميه نو سويبس أو أي شيء، ضغط على اوكي. بعدها ندخل على الإديت ومن هنا ننزل للسويبس نحذفها من هنا، نحدد عليها بهذا الشكل، نضغط على ديليت، نضغط على ديليت اوكي. فصار الآن بدون هذا السويب. فهذه بكل بساطة كيف نسويها في الطريقة الأولى. وأيضا ممكن نضيف الريفيل بنفس الطريقة، يعني نحدد على نوع الحائط اللي نبغاه، ندخل على edit type، ننزل على الستراكشر، ندخل على edit ومن هنا نضغط على الريفيل، وعندنا هذه الاختيارات بالضبط نفس الشيء تقريبا. نبدأ بالطريقة الثانية نشوف كيف نضيفها مع بعض. الطريقة الثانية جدا بسيطة، بنروح لاركتكتشر، بعدها نروح لوول، نفتح هذا السهم وننزل إما نضيف سويب أو نضيف ريفيل. بما أننا شفنا بالطريقة الأولى كيف نضيف السويب، خلونا نضيف ريفيل هذه المرة. لما نضغط عليها بيكون عندنا شيء مختلف، إنه نقدر نضيفها بشكل هوريزونتال ونقدر نضيفها بشكل فيرتيكال، إما بهذا الشكل أو لو جينا فيرتيكال نقدر نضيفها كذا. فنختار المكان اللي نبغاه، مثلا نختار إن نبغى نضيفها مثلا فيرتيكال، ونيجي مثلا عند هذا الحائط ونضيفها بهذا المكان. لما نخلص ممكن نضغط على اسكيب، فحطيناها هنا. في بروفايلز طبعا نقدر نسوي edit type وبعدها نضغط على duplicate ومثلا نسميها reveal to، ومن هنا نختار شكل البروفايل اللي احنا نبغاه من البروفايلز، نضغط على cancel. فما انت محدود يعني على شكل بروفايل واحد. ولو تبغى تحط ريفيل على كذا حائط بنفس الوقت، نروح الوول وبعدها نروح للريفيلز، ومن هنا نقدر نحط مثلا نبغاها vertical على كذا حائط، فنجي نحطها مثلا هنا. بعدها نقدر نضغط على ريستارت أو نقدر نكمل، يعني لو نبغى كل واحدة لحاله نضغط كل شوي على ريستارت ونحدد عليها. لو نبغى نتحكم مكانها بالنسبة للحائط ممكن نحدد عليها أو نحدد عليهم كلهم مثلا بهذا الشكل، ونشوف مثلا هم موجودين في ليفل 1. لو كانت مثلا offset from the wall مثلا 0 فصارت تحت، لو نبغى نحطها فوق مثلا 3 نضغط على enter فنحطها بالمكان اللي نبغاه 2 متر فصارت هنا. وأيضا ممكن لو نبغى نحط كل واحد، يعني الحين هذا صارت كل واحد المرسوم الوحدة، نسوي لهم ديليت ديليت ديليت. لو نبغاها كلها متصلة مع بعض نضغط على الوول، نختار على الريفيل ومن هنا نستمر، يعني نضغط على الأولى الثانية الثالثة، فبكذا صارت مع بعض. نحدد عليها بتكون قطعة واحدة، فمثلا نغير من هنا 2.2، نضغط على apply، نحدد هنا distance from the wall، نقدر زي ما قلنا نغير البروفايل. آخر معلومة حابة أشاركها معاكم إنه لو كانت البروفايلز اللي في ريفت مو الشيء اللي أنت بتدور عليه، طبعا في كثير أشكال بروفايلز في الإنترنت، وإحنا قلنا في البداية يعني لما تبحث عن سويب بروفايلز في أشكال جدا كثيرة، وممكن تاخذ الشكل اللي تبغاه وترسم شيء مقارب له أو ترسم نفسه بالضبط. كيف نسوي كذا؟ طبعا بسهولة نقدر نسوي كذا بأن نبداها كنيو فاميلي، نروح لفايل نشوف بس إكزامبل بسيط وبعدها نروح لنيو ومن هنا نختار إنه نسويها كفاميلي. نختار طبعا التمبلت، نختار مثلا الإنجليش، بعدها نروح للبروفايل اللي هو هذا مترك بروفايل ونضغط على اوبن. طبعا من المهم اختيار التمبلت الصح. الحين كل اللي علينا نسويه احنا في الفاميلي نضغط على الاي لللاين او من كرييت نختار شكل اللاين ونرسم البروفايل او شكل البروفايل اللي احنا نبغاه. خلونا نسوي مثلا مثال بسيط مع بعض، مثلا نرسم هذا الشكل، نضغط كرييت او الاي، بعدها نرسم شكل قوس مثلا من هنا، نضغط على تي ار للترم او نختارها من التول، نسويها ترم بهذا الشكل، نسويها لود انتو بروجكت. طيب ممكن نحفظها اول، نضغط على سيف، نضغط على سيف لود انتو بروجكت، فصارت عندي لود. فمن هنا نقدر نحدد على نوع الوول، نضغط على edit type ونضغط على edit من الستركتشر، ننزل للسويب نفتح البريفيو ونضغط على السويب ونختار من هنا السكشن اللي احنا رسمناه او
الفاميلي اللي احنا رسمناها، شكل السويب اللي احنا نبغاه، ونضغط على اوكي. وايضا في نقدر نستخدم الصور، يعني مثلا لو عجبتك اي صورة من هنا او شكل بروفايل ممكن تدخله الرفت وتسوي له تريس او ترسم عليه بانك تروح للفاميلي نفسها. مثلا من هنا بعدها نروح ل insert ونختار انه import image وتحطها at least as a reference عندك، فكذا بكل سهولة تقدر ترسمها وتسوي لها لود للبروفايل. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. أتمنى يكون الشرح والمعلومات واضحة وسهلة وبسيطة. لو استفدت من الفيديو والمحتوى اللي بينعرض على القناة أشعرني بالضغط على زر اللايك، ولو تهمك المواضيع اللي بتنطرح على القناة لا تنسى الاشتراك وتفعل الجرس عشان يوصلك إشعار من يوتيوب وقت نزول محتوى جديد على القناة. بينزل فيديو جديد كل نهاية أسبوع. ولو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح لا تتردد بمشاركته في التعليقات. وطبعا أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. نلتقي في فيديو جديد الأسبوع القادم إن شاء الله. في أمان الله.